السلام عليكم، bienvenue dans ma chaîne ام المطبخ. ان شاء الله برك في الفيديو هذه نلقاكم بخير وعلى خير. اليوم البنات نعطيكم تدابير منزلية. donc هنايا نبداو بالقهوة مع الصباح، الحاجة اللي نبداو بها la drogue نتاعنا القهوة. البنات مهما شربت القهوة ما لقيتش اللي تعجبني، درت décidé دوكا نعاود ندير une tournée، نعاود نحوف اللي نعجب لها. كنت نشرب ملئها mais دوكا قلت نسيي d'autres modèles. شريت البيدونه هذيك تاع البلاستيك تاع فاكتو، تشريها هكذا في البيدونه تاع بلاستيك، نسيوها دوكا نديروها ensemble هنايا في la cafetière هذه. donc نحل البيدونه هذيك، تشوفوا كيفاش تجي. نعمر زوج مغارف تاع القهوة نديرها في la machine هذه à café. donc ندير زوج مغارف نعمرهم، ندير عليهم الماء، voilà زوج مغارف ندير عليهم الماء. ها الماء هذا كيكون عادي فنجان. ندور la gouttière هذيك باش تقطر فوق القهوة، ال système تاع la presse. donc ندير عليهم الماء ونبدا كيف كيف ندير الفنجان نتاعها ونخليها تقطر. يعني كسرني الفنجان الاخر، بقى لي غير واحد. voilà دوكا نجي نجمع القهوة تاعي. القهوة البنات جمعوها في الزجاج، ما تجمعوهاش في البلاستيك. donc ناخذ مغرف تاع ماكله ونبدا نعمرها في بلاره تاع نيسكافي déjà تاع قهوة باش تبقى الريحة تاعها هكذاك. خديت مغرف تاع ماكله وبديت نعمر القهوة هذه. نقول لكم البنات وين نجمعوها ضحكوا عليا. donc باش تبقى الريحة تاعها هكذاك. donc انا نعمر كاع la quantité هذه. شوف البنات شحال خرجتني، 800 غرام. شفتوه نشريو 18000 ب 250، هنايا كاين 800 غرام تشريها ب 36000. شوفي شحال تيكونوميزي من الدراهم. donc انا نبلع البلارات هادو ونخبيه البنات في داخل frigidaire. eh ben oui، وليت القهوة نجمعها في فريجيدير باش تقعد الريحة تاعها هكذاك. عمرت جوج بلارات نحطهم في فريجيدير. القهوة تاعي طابت، ندوقوها نشوفو تاني كيفاش دايرة القهوة تاعي. دوكا البنات حبيت نعطيكم تدبيره منزلية باش نحي ال problème هذاك تحل وتغلق frigidaire chaque 5 minutes الاولاد على جال السخانه يشربوا الماء. خديت هذه تاع الفخار، هضرت لكم déjà عليها، يعني طول عمرها مازال عندها واحد 3 ans وعامين ونص هكذاك 3 ans هي. ناخذ قرعه تاع ماء congelé، قرعه تاع ماء بارد. البنات الماء congelé الاولاد c'est pas bien، même حنايا الكبار c'est pas bien pour la santé. حنا بالكم بلي la température تاعنا 38، كي تشرب الماء بارد 8 moins 5، ناقص 5 ناقص 6، راكي تضري في روحك. donc ناخذ الماء بارد ندير un mélange تاع الماء هكذا بارد والماء normal. bien sûr القرعة هذه تغسليها chaque 2 jours ب l'eau de javel، تنقيها ديريها à l'envers تمسحيها. درت هنايا un mélange، normalement تدير لتر ونص. كي ندير ال mélange هذا نحطو فوق الطابله يقعد لي 3 سوايع، je suis tranquille. ما تولفوش لولادكم الماء بارد مليح. دوكا نجي ندوقو الماء هذاك نشوف ولا راه bien ولا نزيد له. كي نلقى بليك bien ندير فوق الفنجان تاع الفخار فوق الطابله ونشربو normal، حيت ال problème. دوكا البنات مع سخانه ديسيديت ندير لهم les hamburgers، نفرحوا شوية الاولاد راهم في les vacances. donc comme سخانه شريت الخبزة هذاك، خديت une quantité تاع اللحم، بيضة، ملح، فلفل اسود. ما نرهبو من الكوزينة tellement راه الدعوة سخانه تاعنا في الجزائر. donc voilà خديت الخبز هذاك حليته ندخلو ال four لمدة 5 دقائق برك، نسخنو شوية هكذاك باش يجي شوية جديد. كي تشريو ما تشريوش كي يكون la date نتاعو 30 la péremption، تشريو la date تاع ال premier، le 2، 3، ما تشريوش les dates هذاك البعاد باش يجيكمش قديم. donc هنا درتو في ال four حمرتو. هنايا خديت une quantité تاع اللحم. البنات اللحم هذا كي رحيتو درت عليه شوية فصيصه تاع الثوم وشوية تاع المعدنوس باش يجيكم بنين. حبيت نزيد له la chapelure باش يجي شوية عنده الروح. donc ما عنديش، خديت خبز هذا الخبز هذا نرابي منه النص بهذيك تاع الثوم. voilà راني نرابي فيه. voilà بعد ما رابيت فيه باش يشد نزيد عليه بيضة. voilà البنات ندير عليه بيضة باش يشد الخبز هذاك، نزيد عليه شوية تاع الملح وفلفل اسود. donc حاجة سهلة، قلت لكم اللي كيديو سخانه. خديت السلك هذاك باش ندير خبيزه rondes. voilà خديت bol درت عليه شوية تاع الماء، نبدا نحي خبيزات نتاعي، كيفاش نقول لهم، ايطاليهم هنايا. Voilà، بيدي برك هكذا فوق اللوح هذاك. خديت la crêpière، ما حبيتش نقليهم، donc خديت la crêpière، درت قطرة تاع زيت الزيتون ونبدا نقلي فيهم الخبيزات هادو وحده وحده. انا خرجوني 7، نحيهم 7 من الخبيزات اللي خرجوا لي. Donc نحيهم الخبيزات هادوك. نجي دوكا البنات نحمروا شوية تاع البصل في الزيت هذاك تاع الحب. درت des gouttes تاع زيت الزيتون وخديت voilà، خديت شوية تاع البصل، coupé des rondelles، ولا تحبي ديري هكذاك خضر ديريه، mais je préfère كي تحمريه هكذا ديري له شوية تاع الملح. Voilà، ديروا له شوية برك تاع الملح وحمريه ويجي بنين خير. Voilà، درت له une pincée تاع الملح. حمرت البصل ديالي، الخبيزات تاعي خرجتهم من ال four وبداو دوكا نديرو المونتاج. تاخدي la mayonnaise اللي تحبيه ولا la moutarde. Donc انايا هنايا درت la mayonnaise. هاوليك الخبز تاعي حمرته شوية، نبدا ن étaler ب la mayonnaise هذيك. زدت شوريقه تاع la salade مع des rondelles تاع طوماطيش. Donc voilà، ناخذ la salade، كي ديري la mayonnaise ديري ومن بعد la salade. Donc ندير الوريقات تاع la salade نسقمهم، نعمرو هكذا شوية باش يجي شوية بنين. Donc voilà، ناخذ la rondelle تاع اللحم نحطها الفوق، ناخذ وحده منهم نحطها الفوق. Voilà، نجيب la rondelle تاع طوماطيش كيف كيف نحطها الفوق، ونزيد البصل هذاك اللي حمرناه ensemble. بنات يجي بنين مليح هذا البصل هذا كي ديريه la méthode هذه. Donc voilà، حمرتو البصل هذاك ونزيد نديرو الفوق. نجيب هنايا البنات la sauce هذيك algérienne اللي هضرت لكم عليها، دير واش تحبي، la mayonnaise، la moutarde. انا نحب ندير هذه تجي on dirait fromage وتجي شوية épicée بنينه خير. نزيد نغلق الخبيزات نتاعي، les hamburgers نتاعي هاوليك نغلقهم هنايا. ناخذ un cure-dent نديرو الفوق هكذا باش ما يبوجيش الهامبرغر هذاك، يقعد هكذاك في بلاصتو كي نديرو في les assiettes. البنات هاوليك les hamburgers نتاعي، قليت 2 حبات تاع بطاطا الاولاد باش يفرحوا. Donc هاوليك نزيد تاني نديرهم شوية تاع la sauce algérienne. ان شاء الله برك تعجبكم التدابير اللي عطيت لكم وتفرحوا لولادكم. شهيتكم بالصحة والهنا. ما عليه نقول لكم الا à la prochaine vidéo. Allez, merci, bye bye, au revoir.